Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer un gâteau au yaourt, très moelleux, super délicieux, juste parfait. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد الكاطو بالياغورت، كيجي لذيذ بزاف وسهل في التحضير، نتمنى يعجبكم. وبالنسبه للمكونات غادي نحتاجو الفرينه، لا فارين، الزبده، لو بور، 4 ديال البيضات، لي زو، السكر، le sucre, 2 sachets ديال الفاني، لا فاني. غادي نحتاجو خماره، لا ليفور، ومبشور حامضه، لو زيست دان سيترون، ورشه ديال الملح، une pincée de sel. في واحد الاناء غادي نوضعو الزبده. dans un bol on va mettre le beurre à température ambiante. الزبده بطبيعه الحال خاصها تكون بحراره المطبخ. نضيفو ليها السكر، on rajoute le sucre، الملح، le sel، sachet ديال الفاني، انا استعملت 2. on rajoute aussi les sachets de vanille. وغادي نطربو هاد المكونات. on va bien mélanger ces ingrédients. من بعد غادي نفصل الابيض على الصفر. Je sépare le jaune du blanc. ونضيف الصفر ديال البيض وحده بوحده. Je rajoute les jaunes d'œufs. Il faut bien mélanger entre les deux. كما شفتوا معايا كندير واحد الصفر، كنطرب ونعاود ندير الثاني. بعد ما نسجم الصفر ديال البيض مع المكونات الاولى غادي نضيف مبشور ديال الحامضه. جو راجوت لو زيست دو سيترون. نخلط مزيان، جو ميلونج، ونضيف الفرينه مع الخميره. جو راجوت لا ليفور et la farine. Je mélange bien les ingrédients jusqu'à obtenir une pâte bien lisse et homogène. ونخلط هاد المكونات مزيان حتى نحصل على عجين رطب ومتماسك. خديت العجينه ديالي غادي نقسمها على 2. Je coupe ma pâte en 2. نوضع هاد النصف في بلاستيك غذائي او لا في البلاستيك ديال الكونجيلاسيون. Je vais mettre la moitié de la pâte dans un film alimentaire ou bien dans un sac de congélation. والنصف الاخر اللي بقى عندي غادي نقسمو على 3. l'autre moitié je vais la couper en 3 morceaux et je vais la mettre aussi dans un sac. غادي نضعهم حتى هما في واحد البلاستيك غذائي. بالنسبه للكرات بثلاثه هما نحطهم في المجمد، والكره اللي بقات بوحدها غادي نوضعها غير في الثلاجه. Je vais mettre mes 3 boules au congélateur et l'autre moitié je vais la mettre au frigo pendant 30 minutes. غادي نخليهم في الثلاجه وفي الكونجيلاتور لمده نص ساعه. في هذا الوقت غادي نحضر الكريمه. غادي نحتاج 5 ديال المعالق ديال الفرينه. Je vais préparer la crème. J'aurai besoin de la farine. غادي نحتاج الياغورت ديال الفاني. J'aurai besoin aussi de yaourt.
واحد ساشي ديال الفاني، ان ساشي دو فاني، السكر، لو سكر. غادي نحتاج القشده الطريه اللي كتكون خضره ماشي سائله، لا كريم فريش ايبيس، وغادي نحتاج البيض ديال البيض اللي احتفظت به من قبل، et les blancs d'œuf que j'avais gardé. في واحد الاناء غادي نوضع الياغورت. dans un bol je vais mettre le yaourt، نضيف ليه القشده الطريه، je rajoute la crème épaisse، بالنسبه للعبارات بالضبط غادي تلقاوهم ان شاء الله في صندوق الوصف. غادي نخلط هاد جوج المكونات مزيان، نضيف الساشي ديال الفاني، جو راجوت لا فاني، نضيف فرينه، جو راجوت لا فارين، je mélange bien. من الأحسن نستعمل الطراب اليدوي باش فرينة نسجم ليا مع الياغورت وما يبقاوش عندي هذوك الكويرات. de préférable utiliser le fouet pour ne pas avoir des grumeaux de farine. وغادي نطلع البيض ديال البيض. je vais monter le blanc en neige. ملي كنحصل على الرغوه عاد نبدا نضيف السكر. une fois obtenir la mousse, je commence à rajouter le sucre petit à petit. حتى نحصل على المورينغ. نضيف المورينغ للخليط ديال الياغورت. جو راجوت ما مورينغ au premier mélange du yaourt ونخلط بالفوي غير بشويه باش ما يتكسرش ليا البيض ديال البيض. je mélange tout doucement pour ne pas casser les blancs. هنا كتشوفوه غير بالزربه ولكن انا كندير غير بشويه غير مسرعه الفيديو. خديت العجينه وسرحتها في الورق ديال المطبخ على شكل مستطيل. j'ai aplati ma pâte sur un papier sulfurisé en forme de rectangle. انا خديت واحد المول مستطيل et dans un moule je vais mettre ma pâte. نوضع لاباط ديالي في المول. نوضع عليها الكريمه. je mets ma crème sur la pâte. نقادها مزيان بالسباتول ومن بعد غادي ناخذ هذوك الكويرات اللي درت في الكونجيلاتور وغادي نحكهم بالحكاكه على الكريمه. je vais râper le reste de ma pâte que j'avais mis au congélateur sur la crème. سخنت الفران على 180 درجة
ما بين 40 حتى 45 دقيقة. منين نشوفوها تحمرات j'ai préchauffé le four à 180 degrés et je vais enfourner mon gâteau entre 40 et 45 minutes. ومن بعد ما طاب الجاتو ديالي غادي نخليه حتى يبرد مزيان. je laisse mon gâteau refroidir. وعاد من بعد نزول الاطار ونقطعو مربعات اولا مستطيلات، الشكل كيبقى على حسب الذوق ديالنا. je coupe mon gâteau en petits carrés ou bien rectangles. La forme reste selon notre goût. رشيت القطع ديالي بالسكر كلاصي. j'ai saupoudré de sucre glace. وكما كتشوفوا معايا الحلوه ديالي كتجي رائعه في المنظر وحتى في المذاق، كتجي رطبه بزاف ولذيذه، وكما شفتوا معايا سهله ومكونات بسيطه والمذاق ديالها يا سلام. نتمنى الوصفه ديال اليوم تعجبكم وتجربوها لان فعلا كتستحق تجربه، وما تنساوش تردوا عليا اخبار. On se donne rendez-vous mercredi Inch'Allah pour une nouvelle recette. نتلاقاو إن شاء الله نهار الأربعاء مع وصفة جديدة. دمتم في رعاية الله والسلام عليكم.